بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. بعد ما خلصنا الفلوت، اليوم راح نبلش إن شاء الله بالقسم الثاني من اللي أوت، وهو الفليكس بوكس. في البداية لازم أفهمك إنه الفليكس بوكس تنقسم لقسمين. شو هم القسمين؟ أول قسم عندنا إياه هي الكونتينر، أو ممكن تحكي عنها البيرة. القسم الثاني اللي هي ايتمز، أو ممكن تحكي عنها children. طب شو الفكرة؟ مش فاهم أنا. بيقول لك الكونتينر أو الأب هو عبارة عن الصندوق الخارجي، ومعنى كلمة كونتينر يعني حاوية. طيب أما الآيتم أو تحكي عنها children، هي الأطفال بتكون داخل الصندوق. فإحنا خلال الدورة راح نحكي parent وراح نحكي children، ما راح أحكي كونتينر وما راح أحكي آيتم. بس أنا فهمتك إنه في له أكثر من اسم، فراح نصير نحكي parent و children. هسا كمان الموضوع بالقسم كمان في الخصائص، في عندنا خصائص للبيرنت وفي عندنا خصائص للchildren. خلال هذا الأسبوع إن شاء الله راح نطبق خصائص البيرنت. في الأسبوع القادم راح نطبق خصائص الchildren مع المشروع الختامي. فبسم الله خلينا نبلش. أول إشي parent properties، الخصائص الخاصة في البيرنت. أول خاصية عندي إياها display flex. دقيقة، هاي الديسبلاي إحنا شفناها قبل هيك. صح كلامك، وين شفناها؟ شفناها مع البلوك، اللاين بلوك والإنلاين. وبرضه كمان إلها خصائص، واليوم تعلمنا إنه في الديسبلاي برضه في خاصية اسمها فليكس. معنى كلامي، إذا أنت حابب تشغل الفليكس فأنت أكيد بدك تنادي على الخاصية اللي اسمها ديسبلاي وتعطيها فليكس. ممتاز. بعد هيك يجي عندنا الخاصية الثانية واللي اسمها فليكس دايركشن، وهي بكل بساطة بتحكي لك شو اتجاه الفليكس. الديفولت فاليو هي الرو، يعني انت راح تلاقي دائما العناصر جنب بعض. ايش يعني رو؟ اول اشي رو معناته صف، يعني بتلاقي دائما الايتمز او التشيلدرن حتلاقيهم كلهم على نفس الصف. طب هل بقدر اغير الشكل؟ بقول لك اكيد بتقدر. خصائص الفليكس دايركشن تنقسم لعدة اقسام. عندك الرو تعرفنا عليه قبل شوي، عندك الكولوم هي بتكون العناصر تحت بعض بهذا الشكل، وفي عندك الرو ريفيرس، وفي عندك الكولوم ريفيرس. الرو ريفيرس انك انت بتعكس الرو، والكولوم ريفيرس انك انت بتعكس الكولوم. هسه رح نطبقهم كلهم بالتفصيل وتفهمهم 100% معي. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد اللي هو 02 فليكس، وهي راح تكون بداخلها مواضيع محاضرات الفليكس. أول محاضرة عندنا إياها فليكس دايركشن، ولازم أحط هون رقم المحاضرة اللي هي راح تكون 52، هيك عشان نكون ماشيين إحنا على الستاندر الخاص في ترتيب محاضراتنا. إنه آخر محاضرة خلصناها بالفلوت كانت 51. ممتاز، 52 فليكس. بدي أكبر لك إياها شوي، هيك إحنا أمورنا تمام. أكيد صار عندي مشكلة هون، لأنه هو كان شايفها فليكس دايركشن مش شايفها 52 فليكس دايركشن. راح أسوي ستوب وأرجع أعمل رن من أول وجديد. يس، هي اشتغل. طيب داخل الاندكس شو في عندنا؟ داخل الاندكس راح اسكر هسه الاكسبلور. في الاندكس في عندنا الدايركشن، وفي عندنا بيرت، وفي عندنا تشايلد. هدول سي اس اس بقول لك صح. طب اكيد راح تحكي لي ليه ما حطيتهم ملف خارجي؟ هسه هي المحاضرات هي محاضرات سريعه لتوضيح الفكره، وليس لبناء مشروع احترافي. المشروع الختامي راح يكون على فليكس، راح نطبق كل المعايير اللي اتفقنا عليها سابقا. خلينا نشوف مع بعض ايش في عندي انا هون. في البادي في عندي ميل، تمام. جوا الميل في عندي سكشن سميته بيرنت، يعني الاب. داخل السكشن البيرنت في عندي 3 سكشن، وكل سكشن اسمه تشايلد واللي هي ترمز لتشايلد 1 وتشايلد 2 وتشايلد 3. طيب جميل. اجينا للبيرنت واعطيته هايت 800 بكسل، اللي هو شايف الخط الاسود، والكلر عندنا اياه بلو، وفي عندك بوردر 10 بكسل سوليد بلاك، هيو شايفه قدامك ظاهر. طيب جميل. نيجي للتشايلد، هي عبارة عن الأصفر، باك جراوند كلر يلو، ممتاز. عندك بوردر 2 بيكسل سوليد جرين كيف شايفينه. في عندك مارجن
من كل الجهات 5 بكسل عشان يبعدوا عن بعض شوي. عرض الصندوق 200 بكسل، طوله 200 بكسل، والكلر بلاك يعني الخط راح يكون أسود، والفونت سايز 30 بكسل، والتكست الاينمنت سنتر يكون في المنتصف. هسا أي خاصية حسيتها مش مفهومة برجع بأكد إنه إحنا دورة كاملة بلشنا من رقم 1 هسه وصلنا في المحاضرة رقم 52. كل إشي بكون أنا بكتبه ما بشرحه اعرف إني أنا شرح لك إياه في المحاضرات السابقة. طيب جميل، خلينا نكمل. بدنا نبلش نفعل فكرة الفليكس. حكى لازم تختار ديسبلاي وهي بتنضاف دائما في البيرن مش على الأطفال. فراح أجي هون أحكي له ديسبلاي وأحكي له هون فليكس. سيف. طيب شو اللي صار؟ صاروا كلهم جنب بعض. طيب ليش؟ إنه حكينا سابقا إنه عندنا شغلة اسمها فليكس دايركشن وهي الديفولت إلها رو، فعشان هيك كلهم إجوا جنب بعض. طب لو بدي أخليهم تحت بعض شكل كلهم. برافو عليك. نتذكر فكرة الرو ريفيرس. هتقول لي هاي ما فهمتهاش أنا قبل شوي منك. نرجع الرو. طلها معي هون في عندك تشايلد 1 تشايلد 2 تشايلد 3. لما أحكي له رو ريفيرس شو راح يصير؟ ركز. صار تشايلد 1 على الجهة الثانية، تشايلد 2 وتشايلد 3، فأنت بس عكست الرو. خلينا كمان نطبق فكرة الكولوم. سيف. فأنت في عندك تشايلد 1 تشايلد 2 تشايلد 3. راح أحكي له هسه كولوم ريفيرس. سيف. هي هنعكست، صار تشايلد 1 تحت وتشايلد 2 هي فوقيها وتشايلد 3. وهيك بنكون احنا خلصنا مواضيع محاضرة اليوم. تعلمنا فيها كيف نشغل الريفلكس باستخدام الديسبلاي وكيف أتحكم بطريقة العرض باستخدام الفليكس دايركشن عن طريق الرو والكولوم والرو ريفيرس والكولوم ريفيرس. طبعا أكيد أو جزء بسيط من خصائص البيرنت. لسه في قدامنا 7 محاضرات في خصائص البيرنت. في المحاضرة القادمة راح نتحدث عن الراب. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. ويعطيكم العافية.